Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زنيتي مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنتو اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك في القناه ديال احمد زنيتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، ميرسي على الكومونتير الزوينه اللي توصلني منكم اللي تخليني ديما موتيفي وتنقلب وتندير مجهود انني نرضي كاع الرغبات ديالكم ونعاونكم او نيفو د لابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. موضوع اليوم ولا فيديو ديال اليوم من بين اهم الفيديوهات اللي غادي نحط في لاشين ديالي. علاش؟ بزاف ديال الناس تلقاو صعوبات او نيفو ديال الفام فيمينا اي ماسكولين، المذكر والمؤنث ولا المؤنث والمذكر. بزاف ديال الناس ما تعرفوش واش هاد الكلمه مذكره ولا هاد الكلمه مؤنثه. هذه جميع المتعلمين في اللغه الفرنسيه عندهم هاد الصعوبه هذه، كيف ما بغاو يكون النيفو ديالهم تلقاو هاد الصعوبات هذه فاش في لا لونغ فرونسيز. علاش؟ حيت ما كايناش علاقه عامه. الاشكاليه اللي كاينه هي بان ما كايناش علاقه عامه اللي تتحدد لك واش هذا مؤنث واش هذا مذكر. ولكن كاين واحد الاجتهادات ديال بعض العلماء ديال اللغويات لي لينغويستيك، شنو بين بقاو تيقلبوا يديروا دي ريشيرش، تلقاو بعض الكلمات اللي تكون تتسالي ببعض الاشياء تعتبرها مذكره، بعض الكلمات اللي تتسالي ولا تنتهي ببعض الاشياء وبعض الحروف تنعتبروها مؤنث. هاد الاجتهادات خولونا اننا نوليو شويه تنحدوا بين المؤنث وبين المذكر. فوالا اللي ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم اليوم باش ما تبقاش عندكم هاد المشكله هذه وتجاوزوا هاد العقبه هذه وتولوا تعرفوا واش نو واش ماسكولين واش فيمينا. غادي نبداو على بركه الله. اول شيء بصفه عامه حنا تنعرفوا بان الا كان عندك المذكر بغيتي ترد مؤنث تزيد له او على فان. الا كان عندك مذكر بغيتي تزيد ترد مؤنث تزيد له او على فان. بحال باغ اكزومبل تنقولوا غران كبير، المؤنث ديالها تنقولوا غراند تنزيدوا لها او على فان. مثلا بوتي صغير، بوتي المؤنث ديالها بوتيت صغيره بوتيت. فهمتوني؟ كاينين دي كا اكسيبسيونيل اللي مثلا فيهم شهادو، بحال مثلا تيكونوا حالات شاده، بحال مثلا تنقولوا اوم رجل، فام امراه، غارسون ولد، في بنت. الوغ هادو ما عندهمش علاقه عامه. فهمتوني؟ ولكن بصفه عامه تنقولوا باننا الا بغينا نحولوا من المذكر للمؤنث تنزيدوا غير او على فان. فوالا هذه اللي تنعرفوها وقريناها. مي كلمات اخرين كاين اللي ما فيهمش كاع هذاك الاو وما فيهم والو. كيفاش غادي ندير نعرفها واش مذكر وكي غادي ندير نعرفها واش مؤنث؟ غادي نبداو بالماسكولين، غادي نبداو بالمذكر. بالمذكر فاش تكون عندك التيرمينيزون، غادي نعطيكم دابا لي تيرمينيزون النهايات ديالهم. الا كان عرفوا بانه مذكر تقريبا في جميع الحالات، المهم بحال نقولوا 90%. المهم الا كان تيسالي ب ام او ان مون، الا كان تيسالي ب ام او ان تنعرفوا بانه مذكر. مثلا تنقولوا كوفرنمون تنقولوا ان كوفرنمون، حكومه ان كوفرنمون. تنقولوا ميديكامون دواء، تنقولوا ان ميديكامون. الوغ هنايا تيسالي ب ام او ان. هادشي علاش هادو اللي تيسالي ب ام او ان ماسكولين تيكون مذكر. كاينين دوطخ اكسبريسيون ولا دوطخ نون اللي تيساليو فون، بي اش او ان او. هادو تيكونوا ماسكولين بحال تنقولوا تيليفون تنقولوا ان تيليفون. مثلا انترفون تنقولوا ان انترفون. الوغ هذا تيسالي بي اش او ان او. هذا ماسكولين بيان سور. كاينين عاوتاني اللي تيساليو سي اس سي او بي او سكوب، اللي تيساليو بسكوب. مثلا تنقولوا تيليسكوب تنقولوا ان تيليسكوب. هذا ماسكولين ان تيليسكوب. فهمتوني ولا فهمتوش؟ نتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. مثلا كاين اللي تيساليو ب او ا يو هادو ماسكولين. مثلا بيرو تنقولوا ان بيرو. مثلا كوطو تنقولوا ان كوطو. الوغ هادو اللي تيساليو ا يو. عقلوا عليهم نعطيكم مثال. كاين اللي تيسالي ب تي او يو ار. مثلا تنقولوا اسبيراتور تنقولوا ان اسبيراتور. باغ اكزومبل كاين اورديناتور تنقولوا ان اورديناتور. فهمتوني؟ اي ابخي كاين اللي تيساليو ب ا جي او. هادو تنقولوا ماسكولين. مي كاينين دي كا اكسيبسيون. المهم نشوفوا الماسكولين. مثلا كاراج تنقولوا ان كاراج تنقولوا ان كاراج. كاين فروماج تنقولوا ان فروماج. مي كاينين دي كا اكسيبسيونيل بحال ايماج ما تنقولوش ان ايماج.
هي واخا تتسالي ب ا جي او تنقولوا اون ايماج. مثلا باج ما تنقولوش ان باج تنقولوا اون باج. بلاج ما تنقولوش ان بلاج تنقولوا اون بلاج. فهمتوني فهمتوش؟ هادو هما لي كا اكسيبسيونيل. كاينين دوطخ كا. المهم في هاد ديال ا جي او ما تطبق ماشي ا 100% تتكون، المهم تتكون حالات خاصه فيها، ولكن في لا بلوبار ولا اون جينيرال هادو اللي قلناهم لي ام او ان، فون، سكوب، age, TUR, EAU, هادو ce sont les terminaisons pour les masculins. alors عقلوا عليهم وحفظوهم وقيدوهم. فهمتوني ولا فهمتوش؟ غادي ندوزو ان شاء الله للفيمينا. الفيمينا هما المؤنث. الفيمينا هما المؤنث. مثلا الا لقينا تي اي او ان ولا اس اي او ان سيون سيون. مثلا الا لقينا سوليسيون سوليسيون تنقولوا اون سوليسيون اون سوليسيون. مثلا الا لقينا ديسيزيون ديسيزيون قرار تنقولوا سوليسيون هي حل. ديسيزيون قرار تنقولوا اون ديسيزيون اون ديسيزيون. الوغ اللي تيسالي تي اي او ان ولا تيسالي لي اس اي او ان. ابخي عندنا اللي تيساليو بالتي او. اللي تيساليو بالتي او حتى هما مؤنث. مثلا تنقولوا رياليتي لا رياليتي الحقيقه لا رياليتي حقيقه. سوسيتي تنقولوا لا سوسيتي شركه ولا مجتمع. بوتي تنقولوا لا بوتي حيت تيساليو بالتي او. هادو اللي تيساليو بالتي او الوغ سو سون دي نون اللي هما فيمينا. ابخي عندنا اللي تيساليو ب يو ار او يو ار او. فاش تلقاها تتسالي كلمه ب يو ار او الوغ اون جينيرال تقريبا بصفه عامه فراها مؤنث. مثلا كولتور كولتور تنقولوا لا كولتور لا كولتور. ابخي عندنا بانتور بانتور. كولتور هي الثقافه، بانتور هي الصباغه. تنقولوا لا بانتور لا بانتور. الوغ عقلوا عليهم راه بصح. اي انسويت عندنا لي نون اللي تيساليو او دو تي او او دو تي او. مثلا تنقولوا بيسيكليت بيسيكليت تنقولوا اون بيسيكليت. عقلوا عليهم راه السر اون بيسيكليت. مثلا ابخي عندنا الكلمات اللي تيساليو او ان سي او او ان سي او ولا ا ان سي او. اللي تيساليو او ان سي او مثلا ديفيرونس ديفيرونس تنقولوا لا ديفيرونس. ريفيرونس تنقولوا لا ريفيرونس. كونيسونس تنقولوا لا كونيسونس. الوغ هادو سو سون دي زيكسبرسيون ولا دي مو اللي تيساليو لي ب او ان سي او ولا ب ا ان سي او. الوغ نعاودو للفيمينا شنو كاين. كاين تي اي او ان سيون ولا اس اي او ان. كاين تي او مثلا بحال بوتي بحال رياليتي بحال سوسيتي. كاين يو ار او فهمتو بحال كولتور. كاين او دو تي او اي ا لا فان كاين او ان سي او وكاين ا ان سي او. هادو لي مو ولا لي نون لي تيكونوا فيمينا. الوغ حفظوهم حفظوا هادو تقريبا بصفه عامه. شفنا اللي تيكونوا ماسكولين تيساليو لي بلي تيرمينيزون اللي قلناهم، واللي تيكونوا فيمينان تيساليو بلي تيرمينيزون اللي قلناهم. حاولت نسامبليفيهم لكم نبسطهم لكم الماكسيموم بوسيبل. هكا حفظوا هاد لي تيرمينيزون. الوغ فاش غادي تبدا تلقى تكون تقرا ولا عندك شي كلمه في دماغك باش تعرف واش غادي دير معها لارتيكل باش تعرف واش غادي دير معها لارتيكل اللي غادي يناسبها. واش غادي دير معها لا ولا غادي دير معها لو. واش غادي دير معها ان ولا غادي دير معها اون. سا ديبون واش ماسكولين ولا فيمينان. الوغ كان هذا هو الدرس ديال اليوم. درس صعيب من اصعب الدروس. حاولت نبسطو ما طولتش لا فيديو باش ما تملوا ما والو باش يجيكم سهل. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو في لي جروب فيسبوك واتساب مع لا فامي ديالكم مع لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم هكا باش تعمل فائده ان شاء الله. كلشي يعدي هذا البروبليم اللي تيكون عنده او نيفو د لا لونغ فرونسيز. كان معكم عزيزي الى امل اللقاء بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.